السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي، كيفكم؟ معكم نعيم من قناة نيمو. موضوع الفيديو اليوم تبعنا هو عن موضوع ال giveaway اللي أنا حكيت عليه بواحد من فيديوهاتي تبعت تحديات مهرجان الشتاء. كمل الفيديو للآخر مشان تشوف طريقة ال giveaway، وإن شاء الله بيكون من نصيبك ال giveaway. أصدقائي، ال giveaway اللي بدي أعمله أنا إن شاء الله هو عن 10 دولار. هاي ال10 دولار أنت بدك إياها لل season 2 تبع فورتنايت، او بدك اياها 10 دولار لالعاب تانية، مشان الكل يكون مستفيد والكل يكون ان شاء الله مبسوط وعاجبه ال giveaway. ال giveaway هو انه انا رح نزل فيديو ان شاء الله، رح احطه هون اول فيديو من الفيديوهات على صفحتي على اليوتيوب. كل اللي عليك انك انت تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس، وتفوت على هذا الفيديو اللي انا رح نزله، رح سميه giveaway 10 دولار او سحب 10 دولار. تحط comment، اهم شي تحط comment وتحط like على الفيديو، وانا رح اختار واحد من التعليقات اللي مكتوبة على هذا الفيديو بشكل عشوائي مع اسم الفائز، ورح صور لكم الفائز انا وعم بعمل السحب، انه رح يطلع هو بشكل عشوائي بدون ما اختاره. وهذا السحب ان شاء الله رح يتم يوم 1/2/2020 اللي هو بداية ال season 2 تبع فورتنايت. انا عملته، هو كان من الاساس كان لفورتنايت بس، لل battle pass، بس انا قلت لحالي ممكن في ناس ما بتلعب فورتنايت مثلا وشافت الفيديو مثلا، فحبيت اعمل هذا التحدي او هذا ال giveaway عفوا ب10 دولار لاي لعبة مثلا، او اي شيء انت بدك اياه ب10 دولار باللعبة، حصرا باللعبة، مثل فورتنايت، ببجي، ايبكس، اي لعبة انت بدك اياها، ببجي لايت بدك ال battle pass تبعها، هذا الفيديو لإلك بيكون. كل اللي عليك تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس، تحط like على الفيديو، تحط comment عشوائي على الفيديو اللي انا بدي نزله، اللي حاليا انا عم صوره. قبل ما ننهي مقطعنا بحب اتشكر كل شخص اشترك بالقناة وعمل like للفيديو، انت كتير هيك خليتني اتحفز ونزل فيديوهات كمان وكمان، وراح صير اعمل كتير giveaway ان شاء الله، يعني مو اقل من 2 giveaway بالشهر اذا لقيت في تفاعل على هذا الفيديو واشتراكات على الصفحة. هيك بنكون خلصنا مقطعنا اليوم. ويلي بحب بيستخدم ديسكورد وبده يفوت على server، انا عندي server على الديسكورد اسمه نيمو يوتيوب، في خانات voice chat، وفي عندك الشات، وفي عندك ناس، في كتير ناس محترمة وكتير ناس راقية وبتحب تلعب معهم العاب تانية، كتير في ناس بتلعب. هلا نحن هون عددنا بالديسكورد حاليا ما بعرف عد ايه 21، حاليا نحن هلا بالديسكورد 21، كلهم شباب رايقة ومحترمة كتير. فيا ريت اذا بتستخدم انت الديسكورد خلال لعبة، حاطط رابط ال server تحت بالوصف بالفيديو. هيك بنكون خلصنا مقطعنا اليوم، وبترككم مع فيديو gameplay حلو كتير، كان squad كملناه انا ورفيقي. شكرا لكم وبرعاية الله. team كامل يا جماعة، team كامل يا جماعة. اكيد له ال shield، هذا ما عنده shield، ما عنده shield. بص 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 ازاي الناس عمالة تدخل من بعيد. وراكم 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 كله. يا اخي شو هاللعبة هاي؟ داخلين فات مع ناس ثانية، تعالوا عايشوني. انا ميت من الجنب. بالله ها شو وين رايح؟ يا زلمة عم يضربوا RPG وعم يضربوا snowball وعم يضربوا كل شيء. ايه معي. موت يا حرق. مين ده؟ انا جبته. حرق ابو امي. في سمك هون اللي عايز. في RPG ازرق. Knock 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 knock. بدي سمكة اذا حدا معه. low low low. واحد knock knock knock. شمون شمون خط خط. خد السمك ده لو عايزه. عايز مني يا جوليو؟ يا ريت يا اسطى والله. يا جدعان كانوا كل ده كان مستنينا، كل ده؟ ايه بس هيك عم يستنونا لما نفوت fight ويضربوا. معاك material؟ معايا، انا معايا. حد يوقع لي حاجة، ارميك خشب بس ارميك. خد خد. بس كده بس. انا معلم. هات سمك يا جوليا. واحدة. ماشي مش خلاص. خلص ما عاد بدي، ما عاد بدي. بدك شي جوليان انت؟ ناقصك حدا؟ في ناس هون ها؟ واحد knock، واحد kill. push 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 على طول. البيت البيت في ثلاثة، في واحد. واحد knock، واحد knock عندي. طب انا knock. طيب واحد عندي. ضربة واحدة، ضربة واحدة. استني انا لو اكتر منه. هيلسو اديت له 25 وكان ابيض. نعيم هون في هذا البومبا. معي هلا اي شيء مشي حالك. قتلته. بس هيلسو اقل من 30 اقسم بالله. انا tactical معلم عمل معي شغل في هذا ال game. في SCAR legendary. معي. في مكان. واحد knock. هون ولا هون؟ هون. تعال. واحد knock مرة ثانية. ايه يا ابني ارحم شوية. ايه يعني؟ اصبر، ده انت التلاتة قدامي. فوق هذا نعيم. دقيقة دقيقة جاي. واحد ابيض. هن مبشوا على فكرة. ها هون هون في واحد دبدوب. ما انا جبته مرة هاد. شافونا شافونا. ياو انزل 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 انزل. تعال امسكني. نفس ال headshot اللي اكلوها. توحد الله، ما عاد في حدا كثير هون. في كثير نقطات. بدي معك سمك؟ هات سمك. لا ابني ابني ابني. خليك خليك مثل ما انت، مثل ما انت. واحد knock. مرة الثانية بنوكو نفسه. ارجعوا. ايوه ارجع ارجع ارجع. واحد knock. بس وين حدد ال knock؟ مع سياج الشلمون، مع سياج الشلمون. knock. حلو. finish يا اسطى، finish. knock ولا kill؟ knock و kill مع بعض. هات سمك. اديله سمك، اديله سمك، ضرب. ليكو ليكو ليكو. ما معك كمان؟ ها؟ اللي نوكته شو معه؟ عمل له revive وبيطلع. لا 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 قتلته على الاخر. طب وين ال loot تبعه؟ بقلب ال bush. يلا يلا. في حدا على شمالنا. هو ايه ما في غيره لحاله. يمكن في حدا هداك من السيدي هون. سيبه يا اسطى، سيبه سيبه يا اسطى، سيبه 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 يضرب معاكم هناك، سيبه. ماشي ماشي. ايوه بس دير بالك قاعدين كتير مركزين علينا. طيب ماشي. استنى دقيقة. knock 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 knock. عاش عاش يلا عاش. قتلته ولا شو؟ لا لا في واحد اللي حاله هلا. سيبه سيبه عليك انك تشوف حاجة. هون في اثنين ابيض، واحد knock، اثنين knock، واحد power. Let's go. ما تعرفت على مين بدي اضرب، انا فعليا ما عرفت على مين بدي اضرب. حلو حلو حلو، لا سياج حلو.